ايه ده ان شاء الله؟ ايه هو ايه ايه الحاجات ده؟ اللي انتوا واخدينها؟ انت ماسكه اللاب بتاعي ليه؟ ايوه مش عندك سيبها لها. لاب. وانت ده حاجة ماسكه أخويا. فاكره المروحه نفسك ليه؟ مهندسه ولا ايه؟ هي هتجيب حاجات انا اللي جايباها، بقولك هاتي هاتي هاتي. حاجه بسيوني، تشوف مراتك بتعمل ايه يا بسيوني. يعني ينفع تاخد مني الحاجه ايه اللي اللي انا اخواتك عايزاها؟ بيعملوه ده؟ تعملي ايه ياما انت اختين؟ ايه احنا خدنا شويه حاجات وخدنا المروحه، هي دي مش حاجتك ولا ايه؟ مش انت اللي جايبها بفلوسك وبشقاك؟ بصي ده حلو عليا جميل عليك يا جنى. بس البنطلون واسع. مش مهم بيقيفيه عند الراجل. طب اضيقه يعني؟ اه شوفي لو في اي حاجه تانية انا عاجباكي هجيب طلعيها. اوريكي. اي حاجه تعجبك خديها من الدولاب، ما يهمكيش، ده خير اخوكي وفلوس اخوكي. بصي هاخد دي. بصي الدرس ده يا ماما جميله يا جنى. انا هاخده اهو. انا شايفه في حاجات تانية متعلقه اهي. ما انا هاخد تاني. هاتي اللي نفسك فيه كله. هو بس حلو ده. رشقتها يا ماما. مش مهم، ما كل دي خير اخوكي وحاجه اخوكي. ده البيت ده كله على بعضه بعفشه بحاجته كله خير اخوكي. هاتي اللي انت عايزاه كله. بصي ده هي